يلا بدنا نرقص. شو هال stylish؟ انا قالوا لي احلى candidat عندي هون سجلت. Let's go. تعالوا شوفوا الفرق بالرقص، تعالوا تعالي انت، تعالي انت خصوصي انت. تعالي. شو عم تزلنا انت هلا؟ ابدا. الرقص العنوز بترقص يعني. الله يهدي، الله يهدي. بلشي معي. 1 and 2 3 and 4 5 5 1 et 2 3 et 4 boum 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 boum. Go. Again, جربوا معهم. با با با. يلا guys. Guys, معك 5 5 6 7 go. Boom boom hands. Boom boom face. Again. Again. 5 5 6 7 go. Hit hit. با. Again. Elle est lente. كويس. ذكرى هيدي. Again. تعالوا وقفوا معي. با. 1 and 2. يعني عشان كده عم نلعب هلا. شو؟ ليش قلبت جد؟ لعب. تا. مش حصعبها. تا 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 تا. Again. Up, down, up, down. 5 6 7 we go. Cross and look, cross and look, up, down, up, down. Deal? Go. أول مرة دلوقتي. Okay بس بس ثاني ثاني سؤالك محمد عباس، ليه اي ساعة كنت تروح نهار الأربعاء تمرين؟ الصبح. يعني؟ شي 10. شي 12. ايه هيك نوصل. أظن يعني اي ساعة بيجوا لعندي على التمرين؟ 10 الصبح، 9:30 الصبح فيلم من هون. Yes. انت عم تزلنا، ما فهمت انه هلا. ما تزعل حبيبي، ما تزعل. طيب ليه كم مرة كنت عدلك انا الرقصة؟ مرتين. سمعتي هيدي؟ سمعتي هيدي؟ سمعتي هيدي؟ عن جد؟ هيدي كمان، هيدي كمان مرتين. ال opening اليوم رح حفظتها. اليوم خلصت opening. اهم شيء ال prime ال finale تعرفي تعملي. اهم شيء. شايف الناس المشجعة؟ ما لازم نشجع العالم. شجعني. طيب هيدي good finale، بعد في هلا finale. بعمل رقصات براحتك وشوف مين اللي هيعملها لك. طيب يا محمد عباس. بعيط ليا. ليا تعي غني اهواك. لا لا.